السلام عليكم، مرحبا بكم الناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. اليوم باش نوريكم حل ذكي برشا للسرقة، مشكلة السرقة متاع السونتروا. السونتروا يبدأ ما فيهاش كونتاكت، ما فيهاش كوبة، ما تنجمش معناها تقص كونتاكت تاع الموتور. ساعات واحد كيما نقولوا يحبس بحذا حماس ولا حاجة باش ياخو حارس واقر، يحبس بحذا كشك السعادة ولا كشك الأحباء، يحبس يدخل فهمتني. سلام عليكم، اعطيني 4 ليجير ولا زوز انتير ولا منعرفش انا 3 كريستال فهمتني، ولا زوز ماربورو. يعمل هكا يتلفت يلقى شكون يدز الموتور يخدم تن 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 تن، يهز الموتور يسرقها له ويزيد فيه برا. بعد لوش سي ذيك تتفرك وتتباع قطايع ذيك، ولا يدهنها ويبدلها بلاكة، بتبيع يبيعها حتى ب20,000، بتبيعته هو ما خاسر فيها شيء. عليه هذاك لازمك تتبع الفيديو للآخر بالرسمي، خاطر فيديو اليوم قوي برشا. فيديو اليوم طيارة. حاجة أخرى نقطة أخرى حبيت ننوه ليها. البارح وين نقلب في الكومنتيرات، نقرأ في الكومنتيرات، نلقى شكون كاتب لي كومنتير كما تشوفوا مستحيل توصل 1000 لايك. كي قريت الكومنتير هذا تغششت على الآخر، تكرزت على الآخر. لما حالة أنا نعرف اللي المتابعين الصحاح المعلم للصيانة ما يخيبوش ظني فيهم. نحبوا هجوم شرس على البوطون تاع اللايك، نحب البوطون تاع اللايك تنفجر. لازمنا نثبتوا للسيد هذا اللي احنا قادرين نوصلوا 1000 لايك وقادرين نفوتوا 1000 لايك. وكانك تتفرج فينا وماكش مشترك، ابوني للشين يوتيوب، فعل الجرس باش يوصلك اشعار بفيديوهاتنا الجديدة، لايك للفيديو، كومنتير كان عندك سؤال ولا استفسار. اول خطوة نحيو البوبين كاسيت من بلاصتها كيما هكا. عندنا الفيشة هذيا ريتوها في الوسط، هذيا ديما نلقاوها في السونتروا مش مستعملة. هذيا الخيط الخامس، السونتروا ديما نلقاو فيه 4 خيوط، الخيط الخامس نلقاوه منحي. هيا فما سنة لهنا في الكاسيت، السنة الوسطانية هذيا، السنة الوسطانية ديما نلقاوها مش مستعملة معناها ملغية. تلقى السونتروا فيها 4 خيوط في الفيشة، الخيط الخامس هذاك منحي. الخيط الخامس هذاك كوب كورون، هذا بتاع كوب كورون، هذاك يتماسيه في الكادر ولا في الماس بصفة عامة الموتور تسكت. احنا مش نعملو، نبرانشيو فيه خيط كيما عملنا توريد الفيشة هذيك، نبرانشيو فيها خيط ونرجع الكاسيت متاعي في بلاصتها. ريتو كيفاه كيما صيت الخيط في الكادر الموتور سكتت. باهي شنو باش نعملو احنا؟ باش نعملو بوطون، ناخدو فلسة صغيرة ولا بوطون نحطوها في بلاصة متخبية، مثلا تحت الكرسي ولا تحت البورد باجيج من هنا ولا من هنا، تكون بلاصة متخبية، بلاصة متدرجة، يعني ما تخطر على بال حتى واحد. النجم مثلا نحطوها تحت الفورجة من قدام من هنا، وكي نجي مثلا كي نجي باش نحبس الموتور ولا حاجة ننزل على البوطون هكا ونمشي، نحطوها مولوطة من هنا تبدأ في بلاصة متخبية. نجم نحطوها وسط الكوفر، كوب كورون وسط الكوفر لهنا، نحل الكوفر نحط كوب كورون، نعاود نسكر الكوفر ما يحل بلها حد. شكون باش يقول اللي فما كوب كورون وسط الكوفر ولا تحت الكرسي ولا في اي بلاصة؟ هذه هي الفكرة معناه. توا يقول القائل علاش ما ناخذلهاش كوبة الموتور ونكوبها؟ علاش معناها الحكاية الزايدة هذه؟ يظهر لي انت ما تبعتش الفيديو من الاول. كي باش تحبسها الموتور في بلاصة كوبها ميسالش، لكن انا نقصد انت مثلا حبست على حانوت ولا حبست على حماس ولا دخلت كا عيط لك واحد مشيت له، في اللحظة هذيك تنجم الموتور تتسرق لك، وبرشا تسرقت لهم هكاك. معناه كي باش تحبس على اي حاجة تحط البوطون تاع الكوب كورون وتمشي على روحك. السارق كي باش يدزها وما تخدملوش يطيشها ويهرب. باهي انا وين باش نعملها الكوب كورون؟ باش نعملها في الفيشة متاع الزمارة. ريتو الفيشة هذه زمارة مكسرة متاحة، ربطت فيها خيط وربطتها في الماس لهنا في البولون هذا، ربطت خيط من الفيشة متاع الزمارة للماس. تويكا شنو باش يصير؟ كي باش نحط الخيط متاع الكوب كورون
نحطه في الفيشة متاع الزمارة الموتور تسكت. علاش؟ خاطر الخيط متاع الزمارة مبرانشي مع الماس. شكون باش يشك اللي خيط الزمارة هو كوب كورون؟ نتصور حد ما تخطر على باله هذايا. وانت ديما معناها تعمل حاجة غير متوقعة، كما قلت لكم تنجم تعمل بوطون وتخبيها في بلاصة، هذاك تعملها كوب كورون روت سكور كي تحبس هكا باش تاخذ زوج سواقر، ولا باش تدخل واحد عيط لك في وسط حانوت في وسط العباد باش تمشي تحبس الموتور، فهمت كيفاه؟ تحط لها الكوب كورون وتمشي. فما عباد تسوقر معناها يسوقرك انت حبست منه ينقز على الموتور يخدمها ويهرب. بيه كيما تشوفوا الخيط هذاك نربطو فيه فيشة. تويكا ما بقالنا كان باش نخدمو الموتور ونجربو. ريت كيفاش كي عطينا الفيشة هي سكتت برا، عاد انتي توا دز من الغدوة الصباح هذيك ما عادش تخدم. تجيب لهاش فاطمة بوساحة ولا زينة القاسرينية ولا اسماعيل الحطاب يغني بالصوت، ما عادش تخدم لك. والقوة متاع الفكرة هذيا مش في التعقيد متاعها انه هي معقدة ولا لا، هي بسيطة برشا كما تشوفوا، ولكن قوة الفكرة انه ما يشك فيها حد. شكون مش يقول اللي الفيشة متاع الزمارة هي اللي مسكتة الموتور؟ تو برشا باش يقولوا حتى السراق ينجموا يتفرجوا في الفيديو هذا يوليوا يعرفوا معنى الفكرة هذه. هاني قلت لكم عادينا انت ماكش ملتزم بالحاجة اللي عملتها انا. كما قلت لكم تنجم تعمل بوطون في اي بلاصة. بيه نديماري والموتور نزيد نجربه. شفت كيفاه تبدا الفيشة محطوطة الموتور ما تخدم ليش؟ نحيو الفيشة. نحطو الفيشة الموتور تسكت، نحي الفيشة الموتور معناها تمشي. هاي ما حبيتش تخدم مرة أخرى، نعاود نحي الفيشة. باش نزيد له خاي نعرسلك ناخولك امرأة. هيك هو فيديونا اليوم سيء، نتقابلوا في فيديو جديد، إلى اللقاء يا العيال.